هذه jus عاد délice. شنو نختار اليوم؟ نختاروا pêche. pêche. وعندنا هذه أنزاس. أنزاس، voilà، هذوما زوز jus délice. أربعة، لا، هذوما ستة. امشي امشي امشي. أربعة yaourt normal délice. هاي هي. ولا نمشيو للكيكة؟ قدام. ماني دارت على اليسار. هذه الكيك ديلين، كيك البنين اللي يجي في وقته. واحدة كيك brownie chocolat، وعندنا زاد ال brownie noisette، عندنا زوز tarte aux pommes، وعندنا زوز slice ديلين، زوز كيف كيف زادا muffin ديلين abricot، وعندنا زوز au chocolat. هذا هو الكيك ديلين. توا نمشيو نشوفو délice. زبدة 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 زبدة، salami salami. عندنا وين الزبدة؟ كيلو. تمشي تعبي الخضرة؟ نعبي كل شيء. خلي عليك chariot من غادي. عندنا جبن râpé ديليس. ديليس هو leader في ال produits laitiers في تونس. فقوس. هاي. فيسع فيسع فيسع، خلينا نزلنا نوزن هذم. باش ناخذوا زوز البن ديليس. هذا هو البن ديليس. زوز؟ أي. عندنا زاده كيف كيف الزبدة ديليس ما تغيبش على الكوجينة في شهر رمضان. زاده Tartiflette monsieur محمد، هذه Tartiflette. كيلو بابا، كيلو فقوس. عبيت فقوس وبطاطا. الساشيات وينهم؟ زوز tartare ديليس، tartare ديليس. كيلو لحم علوش وكيلو دجاج. بس نصور واحد كيلو هكا. جبن carré ديليس. وعندنا زاده ما ننساوش الجوتا اللي هي بطبيعة الحال الجوتا ديليس. الجوتا ديليس. voilà. شير ما عبيتش. يا مدام ال chariot وين؟ هاوكا ال chariot هاو. الفقوس ما عبيتش؟ ça y est عبيت. هذا جبن triangle ديليس grand format. هذا هو ديليس نتاعنا. حطيت الغادي؟ بق. ضيعت الفقوس. عبيت الفقوس. هذا الممزوج ديليس باش ناخذوا منه أربعة. أي. عندنا زاده أربعة blendé ديليس. والأيكوس البنين ديليس. كيف كيف زاده عندنا ياغورت بالغلة اللي هو بطبيعة الحال ديليس زاده كيف كيف. أي. به. أي. يلا يلا يلا. يلا يلا. normalement توا نكونوا كملنا قضيتنا مريقلين، donc نمشيو فيسع فيسع للكيسة. فيسع فيسع مسيو. وصل عمي الراجل. باهي كيك ديلين ريتا ما مساش، لازمنا نكملوا. كيك ديلين citron زوز. وكيك ديلين orange. يلا مازال اخر ناقصنا ال jus يا عزيز. مازال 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 مازالش عندنا وحنا وصلنا حبيبتي. هي المهم ان شاء الله تطلع قضيتك صحيحه. لا لا عزيزتي منظمة قضيتي، اموري واضحة. جوت ديليس. عندنا donc الجازوز punch، عندنا ستيكا كيف كيف زاده ديليس ديليسو، هذه للصغيرات ديليسو. وعندنا ستيكا مي ديليس، الماء اللي صافي بدنك. نسيت بطبيعة الحال زاده jus ديليس. عندنا ال pêche وعندنا الازاز كيف كيف زاده عندنا ياغورت ديليس. عندنا أربعة yaourt normal، أربعة أويكوس، أربعة blendé، أربعة ال blendé. عندنا كيف كيف زاده الممزوج ديليس، وعندنا كيف كيف زاده ديليس بالغله أربعة. نجيو لديلين كيك البنين، عندنا ال brownie au chocolat aux noisettes، زوز البن ديليس كيف كيف ال tartare، وعندنا زاده جبن ديليس grand format. هذه déjà bon هذوما les produits frais نتاع كارفور. الجوتا، هذه الجوتا ديليس، زوز جوتا ديليس معاهم زاده جبن carré. ال Tartiflette ما شاء الله ديليس عندهم une large gamme. عندنا كيف كيف زاده الزبدة ديليس. ما تغيبش على الكوجينه في شهر رمضان. احسن كاع في تونس ديليس. bien sûr. عندنا كيف كيف زاده جبن râpé ديليس. هذوما الكل les produits frais اللي وزناهم. عندنا كيلو مدنينه، عندنا كيلو باذنجان ديلين، عندنا زوز slices، عندنا زوز بال pomme muffin، فما بال abricot، فما زيدا كيف كيف بالشوكولا. رجعنا les produits frais نتاع كارفور، كيلو البطاطا، كيلو سفناريا، كيف كيف زيدا كيلو الفاقوس، ال orange، وعندنا زيدا كيف كيف ال citron. هذه قضيتنا اليوم زيدا، وكيلو العلوش bien sûr نخدموا به قضيتنا. يعطيك الصحة سي محمد، مجهود كبير قمنا به. شوفوا اصدقائنا واشقائنا شنو انطباعهم اليوم. قلت لك ما يغلبوناش. لا يعطيك الصحة، انت وعدتني من الاول وكنت عند كلمتك. قضية كاملة. كما وعدني مسيو محمد منذ بداية الحصة. قبل سي محمد قل لهم في الجنود الخفايا شنو يسالوا، شكون يبدا؟ جنود الخفايا bien sûr يسالوا شكون باش يبدا الاولاني. يا اخي نوسا جاوبتهم على طريقتها، شنو جاوبتهم؟ عمرك كنت خاسر يبدا صحة رقعة bien sûr. عطيتي معترفة انك خاسرة اليوم. اي خاسرة. خلينا نفرح بالضيف نتاعي اليوم ونشكره على مجهوده. مش فرحانة من قلبها تحس لنا، مش فرحانة لنا من قلبها. ليه مبروك عليك سي ان شاء الله تاكل بالشاي والهنا ومطرح ما يسري يمري. عايشك. مسيو محمد كما وعدني. أنا فرحت اليوم اللي عرفتكم اليوم. يعيشك احنا يعيشك. مسيو محمد كما وعدني منذ بداية الحصة واحنا باش نفوزوا، وكان عنده وعده الصراحة. أكيد. قام مجهوده برشا جري، effort كبير، في الاخر ربحنا شريو. ان شاء الله مبروك عليك. ما عرفتش عليه. خالص ما عرفتش خالص. صايم وخالص. خلينا ساعة نفرحوا بمدام نجاة. مدام نجاة. سامحني يا مدام نجاة ما جرينا لكن ما شاء sport باهي. sport باش شنو تحب تقول السادة المشاهدين؟ شنو تحب تقولنا في رمضان كلمة مزيانه؟ كل عام وانتم حيين بخير. ان شاء الله عيدكم مبروك بالمسبق. اي وربي يحيينا بخير العام الجاي كان عشنا ان شاء الله نلقاكم هنا زاده. بالله يربحي ونربحيني، وهذاك ما تجيبوش. جملة sportif هذاك ما تجيبوش. والله يا اختي غرني انا ما نكذبش عليك. المظاهر خداعة راهي. نحب زاد نقول للمدام نجاة انا مش هخليك تروح متغشى، عندنا bon d'achat من عند عاطف الارتيستو. بعد هكايا من قضية رمضان والطواجن وريحه الزيوت نكملوا رمضان نمشيو ندلوا رواحنا كي بشوية سوانات شوية مساجات. جينا naturel اليوم معناتها. شنو جينا؟ جينا عادي طبيعي. لا لا عاوديني الاولانية، الاولانية هي اللي بدينا، اعطيني الاولى ما بدنك. مسيو محمد زاد كيف كيف تنجم المدام بطبيعة الحال تهدي لها ال bon d'achat من عند عاطف الارتيستو، او كذا هديتك منها تاع شهر رمضان تهزها تفرح بها تعمل les soins نتاعها. لاباس. بطبيعة الحال نشكروا bien sûr كارفور اللي فتحوا لنا الفضاء نتاعهم باش نكونوا متواجدين معاكم طيلة الموسم هذا من اللعبة عندك اكسترا. مؤسسة الهادي بن عياد هي الاولى في البلاد على خاطر عندهم le service après-vente numéro 1 في تونس، كذلك يوفروا لكم نقاط البيع اللي تمتد على كامل تراب الجمهورية، وعندهم زاده les pièces de rechange. ايكوغاد عندهم رقم الهاتف اللي توا قاعد يظهر على الشاشة في حال عندكم نفايات قابله للرسكله تنجموا تتواصلوا معاهم، bien sûr هما يقوموا بالواجب. ديلين الكيك البنين اللي يجي في وقته نوسه، الكيك نتاعك هذاك كيك نوسه. كيك نوسه normalement يزيد ديلين مع نوسه. بطبيعة الحال زاد ديليس اللي هو ال leader في ال produits laitiers في تونس. Bon مازلنا شكون باش نشكروا احنا اليوم؟ شخص مهم جدا جدا وفرح بينا اليوم. عاطف الارتيست، تحية عاطف الارتيست. يا عاد انت تماكياج وهي تجري، انت تماكياج وهي يعطيه الصحة ما قصرش.